هذه نتاع يوم السبت الماضي بدأت من الساعة معناتها 6 مساء إلى 8 صباحا. تعدينا على جميع الأحياء الشعبية والحي الجديد بمدينة صفاقس. في الأثناء قمنا بمراقبة المجموعات اللي يقوموا بالحراسة على المغازات التجارية. ما رأينا لقينا معناتها لقيناهم المجموعات كلها في حالة سكر وبصدد معناتها تناول الخمور و تعاطي هذه معناتها مادة الزطلة يتكيفوا فيها. بالنسبة للمجموعة هذه كانت معناتها كل ما يتعدى معناتها شخص في سيارته ولا وتلفت الانتباه، معناتها مش علينا النار بشكل غريب، معناتها نار كبيرة ويحتسيوا معناتها في الخمور. المواطنين معناتها تدمروا، اتصلوا بينا، تحولنا لهم، فتشناهم، نلقاو تحت معناتها الآلات الحادة هذينا معناتها سيوف وسواطر. بتفتيش معناتها المكان زاد لقينا معناتها قوارير نتاع خمر معده لمهاجمة ناس اخرين هم يعرفوهم، واللي هي معرفة القوارير هذه نتاع المونيتور. تم تقديم المجموعة كاملة زي 10 اشخاص، عديناهم مع الناظم الالي، لقينا فيهم 4 مفتش عنهم لفايد فرق الشرطة العدليه والعدالة. بالنسبة للمجموعة هذه الكورجيكا معناتها شكله خطر معناتها كبير ياسر على الشارع، مما معناتها خلانا نتحولوا للمنطقة الشمالية والجنوبيه ومراقبة الاشخاص هذين اللي معناتها قاعدين يعسوا بمقابل ومقابل ثمن معناتها باهظ ياسر. ماذا بينا الاخوان معناتها اصحاب الشركات هذين يعرفوا ويقدروا الوضع، ومش لازم باش يخليوه الاصناف هذين معناتها قدام مغازاتهم. وماذا بينا لو فما امن في البلاد، احنا متواجدين 24 sur 24 وما يخافوش من المواضيع التافهة ولا التهديدات هذه معناتها اعطينا ناس بالفلوس ولا بلاش، لا احنا موجودين على ذمتكم، اطلبوا الرقم النجده 197 نتنقل لكم بكل سرعة، وهذه مهنتنا وهذا واجبنا اليوم وغدوه وفي المستقبل بحول الله.